قبل وجهه يعني قريب منه، ففيه إثبات القرب من الله. فكما قلنا الله قريب من عابده، ففي الصلاة قريب العبد، الله عز وجل يقرب من عبده في الصلاة. إذا قام أحدكم إلى الصلاة فإن الله قبل وجهه يعني قريب منه سبحانه وتعالى. لذلك لو قال شخص كيف يكون هذا وقد يصلي في وقت واحد قرابة 1,000,000 شخص، نقول إن الله على كل شيء قدير، والجواب ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فثبت أيضا أن العبد إذا قال الحمد لله رب العالمين وهو في الصلاة يقول الله عز وجل حمدني عبدي، ويقال الرحمن الرحيم قال أثنى علي عبدي، ويقول الله عز وجل ذلك لكل من قال ذلك في الصلاة، قسمت الصلاة بيني وبين عبدي.